السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم في فيديو جديد في شانيل خديجة. نتمنى ان شاء الله تتبعوا الفيديو حتى الاخير. خليكم دابا مع الطريقة والمقادير. ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غندير معكم كاطو، واحد الكاطو كيجي زوين بكريم باري بغيز. غنبداو على بركة الله بالمقادير ديال البسكوي. عندنا هنا اول حاجه كنبداو بها، كنديرو 105 غرام ديال بيض البيض، تقريبا ما يعادل 3 ديال بيض البيض. غنديروه يتذهب مع عندنا 67 غرام ديال السكر سنيده. عندنا هنا غندوزو الحشوه الاخرى، عندنا تقريبا 117 غرام ديال بودره اللوز. عندنا هنا تقريبا 77 غرام ديال الدقيق. عندنا هنا 30 غرام ديال الزبده دايبه. عندنا هنا 77 غرام ديال السكر، عفوا عندنا هنا 37 غرام ديال الدقيق، ماشي 77، 37 غرام ديال الدقيق و 77 غرام ديال السكر سنيده. وتقريبا عندنا 105 غرام ديال البيض، بيضه كامله، تقريبا ما يعادل 3 البيضات. المقادير ان شاء الله مضبوطين، غتلقاوهم في صندوق الوصف وغنكتبهم لكم ان شاء الله على الشاشه. كما كتشوفوا غنضربوا دابا البيض البيض مع السكر حتى كيطلع، حتى كيولي بحال الثلج، وغندوزو المرحله الثانيه باش نخلطوا هاد المكونات كاملين، نضربوهم بوحدهم وندوزو باش نخلطوا هاد جوج العناصر. ها هو المغانق ديالنا بعد ما كيكون وجد. دابا غندوزو المرحله الثانيه، غنخلطوا هاد العناصر، غنضربهم غير شويه ونزيد الزبده ونزيد هاد الكونتيتي اللي عندي ديال الدقيق وديال اللوز. ها هو الخليط ديال البيض والسكر بعد ما تذهب. غنبقاو نزيدو دابا شويه بشويه في هاد الخليط ديال الدقيق واللوز. غنبقى نزيد ونخلط حتى كنحصل على القوام اللي بغيت، وفي الاخر نزيد الزبده. بعد ما زدنا داك الدقيق كامل واللوز كنخلطو مع هاد البيض. غنزيدو دابا ديك الزبده اللي عندنا، غنخلطوه مع خليط هاد الزبده. هذا المغانق اللي كنا قادينه غنزيدوه في الاخر. كنخلطوا هاد العناصر كاملين ونبقاو نزيدو شويه بشويه في المغانق. هما العناصر ينسجموا مع بعضياتهم. دابا نزيدو في المغانق، نبقاو نزيدو فيه شويه بشويه ونساليه، وحنا كنخلطو من التحت للفوق باش ما يتكسرش لينا البيض. انا غنكمل هاد المغانق ونرجع باش نديرها في اللاطه ديال الفران. ها هي ما نخلطوش بزاف، كنخليوها تقريبا بحال هكا، واخا يبان لكم بيض البيض ماشي مشكل، حيت الا زدنا خلطنا غيهبط لينا البيض. دابا غناخدو الماء غنديروها، كنكونوا غلفناه بالبابي غير باش نتاكدوا ما يخرجش لينا من الجناب. ناخذ الخليط نقادها بسباتول ونرجع لكم. ها هي قاديتها انا، مهم انها خاصها تجي مقاده من الجوانب وما تضغطوش عليها باش داك البيض كما قلنا ما يتكسرش. صافي دابا هي مقاده. الفران شاعلينو على 180 درجه، كل واحد على حسب الفران اللي عنده. طيبوا النوغا، عندنا 100 غرام ديال الفوندو، نديرو، وعندنا 100 غرام ديال الجليكوز، 100 غرام ديال الجليكوز، 100 غرام ديال الفوندو، و100 غرام ديال اللوز افيلي. الفوندو هو هذا، وهذا جليكوز. نديرو 100 غرام، نشعلو الميزان، نديرو 100 غرام ديال الجليكوز، نقصو شويه،
صافي انا غنحسب 100 غرام ونزيد على 100 غرام الفوندون ونرجع معكم باش تشوفوا الطريقه. ها هو عبرت هنا 100 غرام ديال الجليكوز و100 غرام ديال الفوندون. غنديرهم دابا فوق العافيه فوق النار حتى كيغلاو وكي يتحمروا شويه. انا نوريكم كيفاش غيكون اللون ديالهم باش نزيدو عليهم اللوز ايفيلي. هنا كتكون عندنا 200 غرام ديال كاين باتيسي كيكونوا موجدين قبل. كنديرو نص ديالو يعني هي 100 غرام ديال البراليني والنص ديال البراليني ديال الزبده. بحال دابا عندنا 200 غرام 100 غرام ديال البراليني و 50 غرام ديال الزبده. ندير هادشي كامل في لا ماشين يتخلط حتى يولي لنا بحال الكريمه. وفي نفس الوقت كنطيبو حنا في السيو ديالنا ديال الجليكوز والفوندون. الفوندون والجليكوز كي كيكون غنزيدو عليه دابا لوزيفيلي. صافي دابا غنديو باش نسيحو فوق جوج ديال لي بابي. ها هو دغيا دلكتو حيتاش ما صوتش لكم العمليه. دغيا كيجمد، خاصك كيما كتخويه بين جوج ديال الورق خاصك تسيحو دغيا باش كيعطي فورما رقيقه. انا واخا كما سيحتوش رقيق بزاف نتوما غتسيحوه. دابا غنخليه حتى يجمد وغنكسرو. البسكوي ديالنا كيجي على هذا الشكل. ها هو لي بيسور ديالو. الكريمه حتى هي وجدات. دابا ما بقى ليا غير نمونطي الحلوه ديالنا. ها السيركل فاش الكادر فاش غنديرها. دابا نقطع الكادر ديالي نعمرها بلا كريم وندير فيها ديك النوغه اللي كنا صايبنا ونتبعوا المراحل ان شاء الله. الطبقه الاولى ديال الكاطو درناها. غنزيدو الطبقه الثانيه ديال الكريمه. غنقاد انا الكريمه اللي عندي قدها مزيان ونزيد طبقه ديال ديال النوغه ونرجع لكم. ها هي درنا دابا الكريمه ودرنا النوغه. غنزيدو الكوش الثانيه. غنعاودو نفس المرحله. غنديرو الكوش الثانيه غنديرو الكريمه ونرجعو لكم. الكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل. نتمنى ان شاء الله تجربوه. ما تنسوش تخليو لي التعليق ديالكم كيفاش جاكم الكيك الى جربتوه. وكيف العاده نخليكم في رعايه الله وحفظه. الفيديو اخر ان شاء الله.